باصيتو كاع ولاد الناس، راه يسوفرو مساكين غير الوالدين تاعو من سبابكم، اللي تقبض يبيع، اللي بسبتكم نتوما يزطل ويدير n'importe quoi، واللي ما يخدمش. المهم قتلتو الجزائريين، رديتوه بهايم ورديتوه غير تفرجوا من السموم، بسبة السموم اللي راكم تدخلوهم من عند المخزن. فهمت؟ فهمت ولا ما فهمتش؟ الطحان البز الخانز، راني على البز الخانز اللي ماش فاهم. تحياتي للناس اللي راه فاهمه واش راني نقول، الناس الكبار العاقلين الواعيين، صحاب الوعي، صحاب بنو النيف راهم عارفيني واش راني نقول. الزعامة صحاب بنو النيف مساكين اللي عياو يشوفوا سكتوا كرهوا يهضروا يتغموا. صحاب بنو النيف، صحاب موغل، صحاب قناتسة، صحاب تاغي، صحاب عباد الله، المثال ينطبق على الجميع من هذا المنبر. فهمت ولا ما فهمتش؟